اديني قروش. اوه مطر. حبيبي يا مامادو. صباح الخير. كيف الاخبار؟ ان شاء الله طيب يا ده من يا مامادو جاي معلم؟ ده سادومبا. عامل فيها ما عارفني صاحبك؟ الزول ده مشهور. اديني قروش. زفت ده انت. ملك يا ملك. ما لقيت اظن عامل غلبه للناس. ماشي الحالات بتاعت الناس، ما اي محل ما يدك ادينا ادينا ادينا. هاي اديني قروش. ما لقيت راسك الكبير ده. راسي كبير؟ وسادومبا الكبير ده تعرفنا ليش لما تجينا انت. وش الحلاقة الشينه اللي عاملها في راسك دي؟ حلق لك بضفاره ولا شو؟ يا زول انت مالك يا زول؟ يحلقوا لي بضفاره مالك انت؟ بديك ما داعي لك. ما داعي لي والله اديك في راسك الشين الناس، لازم انا والله ما اقوم صعب. والله ما تعرف تعمل حاجة، والله كيسك فاضي. عامل حسابك الزول ده بيضرب بالجد. والله كذاب. اي والله. ما شفنا قاعد تضحك وهي هي والحركات دي وحاط ما اوي. مالك يا مالك يا ما تقول سايا. ما داعي لي. لازم ما تقول سايا لا. اسكت. شافي صغير يا ما دي دينك ادينا ادينا يزول في البوست في الشارع، ما تكرهني يا زول الشيخ ده يا راسك الكبير ده. قد من هنا يلا قد. ما بطل يا والله بطل يا مالك يا.